السلام عليكم مع وصفة جديدة، واليوم غيكون عصير طبيعي خالي من السكر، والاحسن انه مفيد للصحة ديالنا بزاف. اللي عنده وليدات صغار كيحماقوا عليه، والله العظيم اللي كيحماقوا عليه جربوه اليوم وغادي يولي عندهم عزيز. وبالنسبة اللي كيهتم بالصحة ديالو ومنع السكر، هذا احسن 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 عصير ممكن تشرب. اول حاجة اللي عنده الكوليسترول في الدم، الارتفاع في الكوليسترول راه زوين له بزاف بزاف. وبالنسبة اللي عنده ضغط الدم كيساهم في انه يقاد ضغط الدم، يعني عنده واحد الفوائد كثيرة. وبالنسبة للمراة راه زوين ليها بزاف، كيزيدها من النضارة ديال البشرة ومن الشعر. غير شوفوا الى اخر الفيديو، واصلا غادي يفيدكم ان شاء الله يا ربي، لاننا مقبلون على شهر الكريم. يعني الانسان كيقيل صايم خصو ضروري يدخل شي حاجة للصحة ديالو اللي يكون مفيدة ويستافد منها. هذا الفيديو هذا غادي ينفعكم بزاف الا تبعتوه للاخر. غادي ناخذ خيزو، غادي نغسلوه مزيان بلا ما نقشروه، نغسلوه مزيان ونقصوه ونديروه يتسلق. من بعد غنحتفظوا بالماء ديالو، ما غاديش نضيعوه. وعندنا البرتقال غنقشروه ونحيدوا العظم ديالو باش ما يجيش مر. واهم اهم اهم مكون هو الخروب، الخروب اللي كيتسمى ببعض المناطق سلاغوا، وبعض المناطق اغلبية معروف في الخروب. هذا راه كنز رباني سبحان الله، والله العظيم اللي كيعرف الفوائد ديالو ما يخطاش من الدار. الحمد لله دابا في متناول الجميع ورخيص. غتقوموا على حسب الكمية، انا كان عندي كمية صغيرة درت غير 2 معالق باش يلاه كيحل لنا. الصراحة زوين، كيعطي واحد le goût، واحد المذاق رائع، والله العظيم الا رائع. والحلاوه ديالو في المتناول، كيجي بحال دايرة له السكر، ومفيد بزاف للناس اللي ذكرت الاعراض ديالو، بزاف ديال الاعراض مفيد. بحثوا عليه وغتعرفوا المنافع ديالو. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، ما تنساوش j'aime واشتراك القناة باش يوصلكم دائما الجديد.